ليلتان من الالتياع قضاهما الولدان مع الخوف المتغلغل في أنفاسهم. سمع جيران بن غانم في الحلة نجيبة السيد هاشم زوجة بن غانم تقول: يا ليتني طير له وسامرة طول الليل، لكن رفقة البحر تعلم الإسراف في الاشتياق والمحبة. ألم يتركا أنفاسهما في شجرة الياسمين؟ أليست وسائد الياسمين دواء للشوق وأمانا في الغربة ومفاتيح للحلم؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أخباركم؟ وش الأمور؟ نتحدث اليوم عن رواية مهاجر في زمن الجدري، رواية بحرينية للكاتب عمار الخزنة. خلنا نعطيكم نبذة عن الدكتور عمار الخزنة. هذا طبيب في الولايات المتحدة، هذا يمارس الطب وهكذا، شخص كبير، ولكنه أيضا أحب أن يقدم هذه الرواية. هي يعني ما جابها من بنات خياله، لا، هي قصاصات وأخبار الأجداد عن أجدادهم. فلما كان صغير كان يجلس مع جده الحاج حسن علي الخزنة، وهذا جده يحكي له عن تاريخ جدوده. يقول له: أنت ما تدري قصتنا وشو طويلة، ويحكي له عن القصص. الحاج حسن علي الخزنة الظاهر أن جدته هي خزنة. من هي خزنة؟ هي خزنة بنت علي بن غانم. وهذه الرواية هي قصة علي بن غانم، وقصة أبوه، وقصة أولاده، وقصتهم جميعا مؤلفة في هذه الرواية. فالكاتب يقول أن هذه الرواية حقيقية وهكذا، ولكن يعني طبعا أكيد في زيادات هو أضافها. هو رمم القصص اللي حكيت من تلك القرون الطويلة، رممها بصياغته، وربما أضاف لها شيئا، ولكن المهم أنه يريد أن يخرج ما في صدره. يبي يقول هذا الإرث العائلي الذي ران على صدره طويلا. فما هو هذا الإرث العائلي؟ إنها قصة علي بن غانم. هذا رجال قديم، كان ما بقول لكم الأزمان وهكذا، ولكن أنتم قدروا الأجيال وهكذا. علي بن غانم كان رجل بحار قوي من ذيك السواعد العظيمة في ذلك الزمن، وكان يعني عنده وارث من أبوه، بستان مسعد، وعنده حضور، وأيضا يغوص في البحر. كان علي بن غانم دائم الذهاب في كل سنة إلى الغوص يعني في الصيف طلعون للغوص 4 شهور لاستخراج اللؤلؤ. فكان يذهب هو وصديقه سالم السلس في محمل النوخذة بن جابر. ولكن في سنة من السنين قبل ما يطلعون للغوص كان هو قاعد فوق نخلته، يعني يهتم بالرطب اللي فيها وهكذا، واللي يطيح من على النخلة طاح من فوق لتحت، كسر ظهر على ظهره. فتعذر، راح سالم السلس لمجلس النوخذة، قال: يا نوخذة، هذا بن غانم ما راح يقدر لأنه مريض وهكذا. في واحد في المجلس قط كلمة، قال إن هذا تكاسل وهكذا. فجاءه رد من ذاك علي بن غانم، قال فيه هذا الشعر، قال: يوم 3 والنتي شبه مطعون، والنت صويب طاح في وسط الحريبة، علينا خوار وغاصة يغوصون، وانا بري يا لها من مصيبة. يا نوخذه جابر
لأنك ولد عون، سيوب مع غاصة رجال الحريبة، ما تجون الغيص جنونه فنون، لا حرمة عنده ولا من صحيبة، من فوق عالي مرزبانه أنا جيت، طايح على ظهري بحال صعيبة. اللي صار أن علي بن غانم بعد ما تماثل للشفاء، وهذا السنة اللي عقبها راح الغوص ويا صديقه سالم السلس. سالم السلس هذا شخص سلس يسمونه، يعني شبهوه بسمكة السلس لقوته وقدرته على العوم، وكان سلس يعني ضعيف. كانوا اثنينهم أبطال في الغوص، فلما كان وقت الغوص نزلوا في البحر، هم اثنينهم غيث، والسيبان فوق المحمل يمسكون بهذا الحبل المربوط بالغواصين. فنزل اللي هو سالم السلس في البحر، ووقف على اللي هو قيعان البحار اللي يسمونها الفروش. هني هذه قيعان البحار فيها المحارات، يجمع وحط. فلما كان هكذا يجمع، حدث شنو؟ دلخ الماء، صارت في تيارات مائية قوية في القاع، تدحرجت الصخور وهكذا، وحطت صخور كبيرة على رجل هذا سالم السلس. فالغاص كلهم سحبوهم وراحوا، ما عدا هذا سالم السلس ظل موجود. وكان صوبه علي بن غانم يشوفه شلون انمسك بهذه الصخور، فراح يشيل هذه الصخور عنه، بس الصخور كانت جدا كبيرة. فراح لهم قال لهم سالم صويب يلا نزلوا له. فنزلوا الغاصة وشالوا اللي هو الصخرة وحملوا سالم، بعد أن لفظ أنفاسه القبلة الأخيرة، لأنه فوق المحمل بصعوبة التقط أنفاسه وعاد إلى الحياة. لما استيقظ سالم السلس قال بن غانم، قال ليه أنا غلبتك، زرت الجنة ولقيت أمي وجدي، عندهم بيوت وبساتين أحسن من بيوتنا، رأيت ولدي الرضيع بدر عريسا نزفه ليلة المولد، طيور كبيرة. لما كان في هذا البحر وظل فترة أحس أنه خلاص راح توفى، وكان هو على وشك الوفاة. كانت هناك طيور كبيرة تحوم على رأسي وينادونني سالم تعال معنا، هكذا كنت هناك في الجنة. على أي حال، هذا سالم كانت رجوله صويبة وفيها جرح عميق. كان الحواج وهو طبيب السفينة أخذ الدم من رجوله، واكتشف أن رجوله في خطر شديد، فقال أن فيها غنغرينة. ظلوا أهل المحمل يتداولون الرأي وش يسوون. قالوا نقص رجوله ولا ما نقص رجوله. قال إنه أخذ يعني بالصراحة سالم أغلى من رجوله، قص رجوله بعد وش نسوي. فأمسك البحار برجول سالم السلس وقطعوها. هذا سالم السلس البطل اللي كان سلس سمكة السلس غواص، راحت رجوله. وكان كاتبنا عمار الخزنة يعني بالصراحة أسلوبه فوق الخيال. لما تقرأ الرواية ملحمة فعلا جميلة جدا بتعابيرها، مع أنه طبيب ولكن تعابيره الشاعرية ودقته دقيق، حتى أنك لما تدخل الرواية تحس أن كاتبها يعني كان من ذاك الزمن، لأنه يعرف كل شيء في البحر في هذا، شلون طريقتهم شلون حياتهم وهكذا. بات بن غانم ليلتها مقرفصا عند رأس سالم، غالب النعاس كثيرا، وكان حين يغفو ينهض فزعا بعد دقائق. في اليوم الأول من عقب هذا اللي صار كان سالم ميت، شبه ميت، لأنه مقطوع رجوله وانشوية قوية. واليوم الأول كان موات. اليوم الثاني قعد شوي بدأ يستفيق، ولم تعد موجات الهذيان والحمى تعاوده، لكنه أصبح شحيح الكلام، لا يبدأ حديثا ولا يعدو الإجابات المغتضبة حين يسأل عن أمر ما. كان ذلك الحادث أشبه بهوة في الذاكرة
لسنوات لم يتحدث بن غانم وسالم عن الحادث، تحدثوا عن كل شيء قبله وبعده، كان ذلك شبه اتفاق ضمني بينهما دون كلام. ولكن بعيدا عن سالم السلس، علي بن غانم حدثت له أمور خلته يهاجر، انك تقتلع نخلة من جذورها وتقول لها روحي مكان ثاني بعيد عن بلادش، بعيد عن هكذا. شعور الغربة المر حيث يضطر علي بن غانم أن يهجر أولاده له من الأولاد عيسى ومحمد وخزنة ونرجس، تخلى عنهم وتخلى عن زوجته وهاجر لأسباب قهرية. فلما كان في القارب يذرع مياه الخليج قاصدا الشمال، كان يتأمل في هذا مشاعر الغربة والحنين. فمما قاله وتأمله: صحيح أن البحار يتعلم على ظهر السفينة الاقتصاد والعيش على الكفاف، إذ يقتصد البحار في المشرب والملبس والمأكل والمهجع وجل مستلزمات الحياة، لكن رفقة البحر تعلم الإسراف في الاشتياق والمحبة. صحيح أنك تقتصد في كل هالأشياء، ولكن في شيء وحيد راح تسرف فيه، وهو الاشتياق والمحبة. أن تتحرق شوقا لمن تحب ثم تبتعد عنه، حتى إذا بلغ الشوق مأخذه وبهضك الفراق، عدت لمن تحب بلهفة سرعان ما تتحول لسباق يتزود الحبيب من حبيبه قبل الفراق لرحلة قادمة. البحر هو أن تعيش في هذا التذبذب بين الوصال والفراق، هو نفسه ما يؤلمك، وهو ما يخفف عن وعثاء السفر ومشاق البحر وأهواله. صارت تتراءى له صور متشتتة من الديرة، قريته هناك، حتى حان وقت الشروق، فاستحضر عرسه ليلة الإسراء والمعراج، ابتسامة خزنة الطفلة، ميلاد ولده البكر، وانتقاله الأول عن الحلة سموه قرية الحلة. قلب نظره في السماء فوجد كرة اللهب، الشمس تنداح في الأفق وتترك انعكاسا شفيفا على الموج. نشرت أشعة الشمس الذهبية غلالة من ضياء على الساحل الندي، فصار النور يتغشى سريعا كل ما في المرفأ، لكن عجزت الشمس حتى في أوج سطوعها أن تقتحم الظلال في جنبات النخيل والأشجار المتداخلة على أطراف الميناء. هكذا وصل علي بن غانم إلى ميناء البصرة، وظل في البصرة يعيش الغربة والحنين إلى أهله. كان يريد العودة ولكنه لم يكن يستطيع العودة. ومن جميل ما يؤثر عن علي بن غانم هذا الشعر: يا ناسنا بي علة من واحد بالحلة، يا ليتني طير له وسامرة طول الليل. وبعد 76 يوما سمع جيران بن غانم في الحلة نجيبة السيد هاشم زوجة بن غانم تقول: يا ليتني طير له وسامرة طول الليل. ولكن تدرون، خلى نعطيكم قصة أبو علي بن غانم، قصة غانم هذا القديم جد العائلة. وش قصته؟ جاء حج فلاح يصير أخو علي بن غانم، جاي لأولاد أخوه ويحكي لهم قصة أبوه. فلاح كان أعمى ضرير، ويقول إنه بسبب إنه كان ضرير كان يلازم أبوه كثيرا، وفي أواخر سنين حياة أبوه قال له قصته وهو صغير، قصة غانم تبكي الحجر. تعالوا يا عيسى ويا محمد ويا خزنة ويا نرجس، أقول لكم قصة جدكم. قول للدكتور عمار الخزنة: الحين دكتور وهكذا، أنت متأكد أنها القصة حقيقية؟ يقول: نعم، هذا ما ورثته عن أجدادي. حدثنا عمار الخزنة عن جده حسن بن علي الخزنة
عن جدته خزنة بنت علي بن غانم عن عمها فلاح بن غانم عن غانم أنه كان طفلا بعمر 8 سنوات بليلة عيد الأضحى، وكانت الديرة تسري فيها روح فرح أقرب لنشوة بلبل عطشان تلقف ندى تقاطر من عذق الرطب. دبت الحياة باكرا في الديرة الغافية على تراب البحر، والأطفال استيقظوا بزهو يوم عيد لا تشابه غيرها من الأيام. لم يستطع بعضهم النوم، وآخرون لبسوا ثيابهم الجديدة قبل النوم مستانسين لأن العيد باكر. أما غانم ففرش ثوب العيد بحذاء فراشه، ووضع نعليه بنهاية الثوب، فغدا كدمية تنتظر ولوج الروح فيها مع أول تباشير الفجر. تندر غانم مع أخيه الأصغر إبراهيم. غانم عنده أخوه الأصغر منه إبراهيم الذي استهوته فكرة فرش الثوب، فراح يقلدها بمرح الطفل ذي 4 سنوات. مع أذان الفجر قفز غانم وأخوه بخفة العصافير حاملين ثيابهما. اعتادت الأمهات في تلك الأيام أن يحممن أولادهم من ماء العين صبيحة يوم العيد قبل ارتداء ثياب العيد، في طقس بهيج بصب الماء البارد والضحكات الصبيانية التي يندر أن تسمع في غير الأعياد. فالدنيا عيد، ومن فرح صبي فرح نبي. يدرك الأطفال هذه الفرصة النادرة بحسهم الفطري، ويمعنون في الفرح والقفز ورش الماء على بعضهم. في الجهة الشرقية عند الساحة المطلة على العين العودة تجمع الرجال منذ صلاة الفجر في المسجد الملاصق للعين والذي اتخذ اسمها. بعضهم ذهب لقضاء بعض شؤونه بعد صلاة الفجر، لكن جل صبيان ورجال الديرة وحتى عجائزها كانوا حضورا وقت صلاة العيد بعيد الشروق. دوت تكبيرات العيد الجماعية من أفواه المصلين في فضاء المصلى، وتشارك المصلون الإفطار على بعض حبات التمر وجرعات الماء من العين العودة. كانوا يتفاءلون بأن يقتسم أحدهم شق التمرة مع جاره في المسجد. صعد المؤذن فوق المئذنة الطينية الوحيدة ووضع يمينه على صدغه وسحب شهيقا طويلا وصاح: الصلاة يا عباد الله. كررها 3 مرات في كل جهة. تدافعت المناكب واكتظت الصفوف خلف الإمام الكهل الشيخ مالك. كان صوته الجهوري يتردد بحزم بين الصفوف الأولى، وتتواصل موجات التكبير والقنوت إلى بقية الصفوف: اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل العفو والرحمة، نسألك اللهم بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا. يصلون صلاة العيد في ذلك اليوم الأغبر. أتموا الركعة الأولى ونهضوا للركعة الثانية. قرأ الإمام سورة بعد الفاتحة حتى وصل: كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. عندئذ سمعت جلبة من جهة البحر، وتصايح بعض الأطفال بما فيهم غانم وإبراهيم فرحا كعادتهم في استقبال جيرانهم من أهالي القرية المجاورة، فيقولون: بشرنا يا الحادي، وصلوا أهل بلادي. هكذا تعودوا أن ينشدوا. كان الرجال القادمون من الشمال وقوفا في هوار صغيرة، في الهور يعني القارب الصغير يتسع أحدها حتى 7 أشخاص. كانوا من الكثرة بحيث أن الصغار لم يشهدوا مثل ذلك من قبل، لكن ذلك لم يكن ليثني الأطفال عن إظهار فرحتهم العارمة. كان غانم وأخوه من جملة الأطفال الذين هرولوا لاستقبال الضيوف، كأن الجهال ما قاعدين يصلون، بس الكبار قاعدين يصلون، أما الأطفال قاعدين يركضون حوالين المصلين. لكنهم لاحظوا أن الضيوف فضلوا أن يأتوا بحرا، وأن معظمهم
كانوا ملثمين على غير المعتاد، ولم يبدوا استجابة دافئة لحفاوة الأطفال، بل اكتفوا بالإيماء بهز الرؤوس كمن يوافق على مضض. ما إن وقف الرجال الملثمون جميعا خلف المصلين حتى وزعوا أنفسهم بنسق واضح، هوى الجمع للسجدة الأخيرة، إلا أن الضيوف الملثمين لم يكونوا من الساجدين، بل وقفوا واستلوا سيوفا وخناجر خبأوها في ثنايا ثيابهم، وشرعوا يحزون رؤوس المصلين في سجودهم. طعن أحدهم الإمام واحتز آخر رقبته بسيف قبل أن يتحرك من سجوده، ثم رفع الرأس ليراه الجمع المذهول. شهد غانم وأخوه توشح أرض مصلى العيد بدماء الرجال المغدورين. كانت أعين غانم وإبراهيم مسمرة حيث كان أبوهما يصلي. نظرا غير مصدقين لهذه المجزرة المفاجئة، إلا أن النظر قصر عن تحديد التفاصيل بدقة لكثرة ما ثار من الغبار في ساحة المصلى الترابية. لكن بين فجوات الغبار العالق لمح غانم جثة أبيه تداس بعد أن طعن عدة مرات. هرول إبراهيم نحوه، إلا أن الغزاة كانوا يهاجمون من يقترب. لم يوقف اندفاعه اللاشعوري إلا الدم المتناثر على وجهه. التفت غانم ليجد أنه ترك إبراهيم يبكي حائرا وسط هيجان الساحة، فركض نحوه ثم سحبه بقوة مبتعدا عن المصلى، وحاول أن يحتمله ويركض به بعيدا، لكنه تعثر ولم يقوى على ذلك. شاهد في طريقه كيف قاوم بعض الأهالي بالعصي والحجارة، واحتمى مجموعة صغيرة منهم إلى جدار قريب، لكن كثرة المهاجمين والتعب والمفاجأة فتكت بهم على عجل، وسرعان ما تكدست الجثث على تراب الساحات والشوارع. كان واضحا أن هدف الغزاة كان قتل وسرقة كل ما يقع تحت أيديهم. كانوا يسوقون الجموع المرعوبة إلى الممر المغلق قريبا من المصلى، حتى إذا امتلأ الممر أعملوا فيهم رماحهم وسيوفهم. نهبوا البيوت والدكاكين والأموال من ملابس القتلى، وانتزعوا الأقراط عنوة من آذان النساء والأطفال وسلاسل الذهب وخواتم الفضة. تعلو قهقهاتهم مستقيمة كلما قتل أحدهم رجلا أو روع طفلا أو امرأة. لم يأخذوا رهائن أو أسرى، بل تركزت مهمتهم على سرعة القتل والترويع والنهب. تشكلت مجموعات من الأهالي ركضوا إلى الأسلحة الشحيحة في البيوت وبعض السكاكين والمناجل، وتحصنوا في بيت حجري قريب. كانوا يشنون غارة خاطفة على الغزاة ثم يعودون. نجحوا في قتل بعض الغزاة، ولكن سرعان ما نال منهم التعب ونقص العتاد. لم يدخر الغزاة السمر الملثمون ذوي القامات القصيرة والرطانة السواحيلية أي رحمة لطفل أو شيخ كبير. فر من استطاع من الأطفال في شتى الاتجاهات. رمى بعضهم بأنفسهم في البحر لشدة الخوف، فابتلعهم الموج أو اغتالتهم إصال الغدر. يؤشر الكاتب إلى وقعة العبيد الصلاح، تلك الوقعة التي هزت شعور الإنسان في البحرين قبل 300 سنة. حدث أن هجم اليعاربة العمانيين بجيش كما يقول الكاتب من السواحليين من الصومال أو زنجبار أو غيرها من المناطق، فهجموا على البحرين وأعملوا فيها سفك الدماء. كانوا يفتكون بكل ما تقع عليه أعينهم، حتى أن بعض النساء الحوامل بقرت بطونهن إمعانا في الطغيان والترهيب. وغانم وإبراهيم يهربون وهم يشوفون كل هذا المشهد الصادم، مشهد القرية وهي تباد، وهم يهربون إلى بيت أمهم وأبوهم توفى، قتلوه في
في المصلى، فحين لقيا أمهما دسا رأسيهما في حضنها وانطلقا يجهشان بالبكاء. لم يستطع غانم الكلام ليعبر عما شاهد، أسكتتهما أمهما واختبأوا جميعا في أحد الأكواخ. لم يكن الغزاة قد وصلوا إلى ذلك الكوخ، ومرت الساعات طويلة ومتثاقلة. وضع غانم رأسه بين ركبتيه وأسند جبهته بساعده، وشرع بنوبة بكاء هستيري مع إبراهيم وأمه. يذكر غانم جيدا أن الدموع كانت حارة مالحة، وأنه غفى مرتين في بكائه ليستيقظ كمن أفاق من كابوس لا يريد تصديقه، لينصدم أن الواقع أشد مرارة وحزنا. أيقظتهما أمه في المرة الثالثة في بداية الليل بعد أن سمعت صوت جنود غزاة يداهمون الأكواخ القريبة، وفي لحظة يأس وخوف داهمين قررت أن تخبئهما، فلم تجد إلا البئر التي ما زالت تحفر. ترجاها غانم وإبراهيم أن تبقى معهما، وعلت أصواتهما يبغونها تصير وياهم في البئر، فخشيت عندئذ أن يسمع جنود الغزاة أصواتهم فيصلون إليهم. تصنعت بعض الصرامة وأشارت إليهما مرارا أن يلزما الهدوء، قالت لهم سكتوا وهكذا، ثم غطت حفرة البئر بأكوام السعف وشجيرات الحندبان. ليلتان من الالتياع قضاهما الولدان مع الخوف المتغلغل في أنفاسهم. ليلتان من الالتياع قضاهما الولدان مع الخوف المتغلغل في أنفاسهما، وحيدين جائعين في ظلمة ذلك الملجأ الأشبه بقبر للأحياء. تكورت أجسادهما الصغيرة على عتبة صخرية في منتصف البئر، استخدمها حفار البئر لحفره، ولسبب لم يعرف مغزاه كانت أصوات نحيب حمامة الفاختة تزيدهما رعبا، حتى بدت أصوات الفاختة كأنها تصك المسامع وتطغى على جميع الحواس. لم يكن لهما من قوت سوى بعض الماء الناضح من جوانب البئر ليلا، حتى استخرجهما بعض الناجين من أهل القرية حين أرادوا الاستسقاء، ليكتشفا أن أمهما قتلت بليلة الهجوم على الحلة بعد أن خبأتهما في البئر. جاء غانم لجثة أمه فوجدها متيبسة بعينين مفتوحتين، وأحداقها تواصلان النظر سخرية من ضآلة الموت، وقد اخترقت صدرها 4 طعنات غائرة وجدت طريقها إلى ظهرها. أحس غانم ولأول مرة ببرودة تسري في أطرافه، وتمنى لو أنه رافق أمه في رحلته الأبدية تلك. كانت وقعة عبيد الصلاح هي أول مرة يمر منها ملك الموت سريعا أمام عينيه، حتى أحس بحفيف جناحيه مخلفا وراءه الكثير من الهلاك واليتم في ذلك اليوم. فيصور لنا الكاتب بقصصه العائلية التي ورثها عن أجداده كيف كانت مجزرة عبيد الصلاح، تلك المجزرة التي يعني موجود لها الحين، موجود مساجد مذكورة باسم العبيد الصلاح، وموجود في سماهيج في المقبرة موجود أثر لهذه القبور الجماعية اللي دفنوا فيها القتلى الكثيرين. بعدين يذكر الكاتب تفاصيل أكثر شلون طلعوا غانم وإبراهيم ويشوفون شلون القتلى، ويشوفون أن ما ظل إلا القليل من أهل قريتهم، وشلون كانت القبور الجماعية، وشلون صارت الأمراض من كثر الدماء والجثث وهكذا. فكانت هذه المجزرة مؤثرة على أهل البحرين. وهناك يعني شواهد تاريخية كثيرة يعني لهذه المجازر التي حصلت والتي قام بها. يعني كانت هناك الكثير من المناوشات بين
الدولة الصفوية أو إيران والعمانيين وهكذا، وهؤلاء الأبرياء الذين يعيشون هنا يسقطون ضحية لوحشية أولئك الغزاة. مع ذلك فالقصة ليست فقط هذه، القصة بعد أكثر. القصة يعني فيها كثير من التفاصيل، يعني فهي تحكي سيرة علي بن غانم، شلون أنه ظل في البصرة أكثر من 40 سنة يحن إلى بلاده ويحن إلى الرجوع إلى بلاده. وهي تحكي قصة عيسى بن علي بن غانم، وهي أيضا تحكي قصة خزنة بنت علي بن غانم. هاي خزنة كانت قابلة، تعلمت أن تكون قابلة من أمها، وإن كانت خزنة لم تكن تحب هذه المهنة، ولكن كانت تضطر إلى هذا العمل. وجاء الجدري يعني ما جاء به، وشلون هذه الأسرة بمن فيها، وهكذا في تفاصيل كثيرة. خزنة كانت عمود تلك الأسرة، ومن تحوطهم ومن تختزن ذكرى الأجداد والأسرة كلها، واللي توارثها أحفادها بعدها. طالما حدثت خزنة الياسمين بما طرأ على بالها، وما أكثر ما أفردت الياسمين ببوحها دون البشر، فكانت تبثه بما لا تبوح به لغيره، تدس وجهها الحنطي الأقرب إلى الاستدارة بين أغصان الياسمين، وترفع الغصون الحديثة النمو لتتفحصها بين عينيها وشمس الشروق، فتلمع أنوارها في شهد حدقتيها العسليتين. آمنت خزنة أن جنى الياسمين يصغي ويرتعش ويومئ موافقا، يحدثك الياسمين عن الزمن وتقلب الأحوال دون كلمات، ويعلمك الصبر، وأن البرعم الأخضر الصغير لا يلبث أن يتفتق عن بياض يؤذن بمولد وردة تتفتح مع الفجر. هذه شجرة الياسمين البحرينية، هذه تراث شعبي. الياسمين مثل كل شيء مفرح عمره قصير، كحلم عابر كعمر الفراشات، مثل كركرة طفل بلله المطر، كابتسامة الرضيع الأولى في وجه أمه، قصيرة بسيطة لكنها مفعمة بحب الحياة. ومنذ أن غادر بن غانم تحولت الياسمين إلى ملاذ لابنتي خزنة ونرجس، وصارت خزنة تتعهدها كوديعة منه، فربما عاد يوما فتسلم الياسمينة منها، ولعلها تجدل له قلادة من طبقتين بأعبق ما فيها من ورد، إذ أصبحت تجيد نسج ضوء عينيها أطواقا من ياسمين ألف أناملها منذ هجرة بن غانم. تنتقي خزنة الورود التي على وشك التفتح، تتعاون ونرجس على التقاط الورود بأطراف الأصابع، تدير الورد إلى اليمين قليلا، فتأتي الوردة طيعة لتستقر بيدها الأخرى، ثم تضعها برفق على قطعة قماش مخملي أزرق ندي بما علق بالأوراق في الصباح. وطالما أهدت خزنة طوقين للعروسين الشابين، لكنها تحرص على أن يكون الطوق الأطول من نصيب العروس، ولا بد أن تنتقي الوردات التي ستتفتح صباح ليلة العرس. زار الفرح بيت بن غانم بعد سنوات من هجرة بن غانم بزواج نرجس، بحسرة أسرت نرجس لخزنة أنها طالما تمنت أن يكون عرسها بمباركة أمها نجيبة وأبيها المهاجر بن غانم. توفت نجيبة، ربتت خزنة على كتفها وقالت: لم يغادرنا أبي وأمي قط لنتمنى عودتهما، ألم يتركا أنفاسهما في شجرة الياسمين؟ أليست وسائد الياسمين دواء للشوق وأمانا في الغربة ومفاتيح للحلم؟ يقولون أن هذه الشجرة، شجرة الياسمين اللي عايشين فيها واللي كانوا يزرعونها، زرعها بن غانم، هذه إرثهم، وظلت هكذا محافظة على
هذه الشجرة، وكلما تستنشق عبيرها تتذكر أهلها. فعلا هذا الشيء قد يلامس كل واحد منا. قد نفقد شخصا عزيزا، ولكن لنا عزاء بما بقي من ذكرياتنا معه، برائحة ما نستشعرها حين نمر على الغرف أو الممرات، بمقتنياته، بالشجيرات التي زرعها. على أي حال، هذه لمحة من هذه الرواية التي لما قرأتها كنت في حيرة بين أمرين. هل كان من الأفضل أن يخبر الأجداد بمعاناتهم، بسيرتهم الحزينة، أم كان أفضل لو أنهم سكتوا عنها؟ حقيقة أن من الجيد أن كثيرا من الأجداد قد تناسوا ولم يخبروا أحفادهم بشيء، ولكن لا بد لأن نتذكر إذا شئنا التذكر مرة عن ماذا حدث. البحث في التاريخ وفي القصص الشعبية وفي وجدان تلك الأجيال التي مرت على البحرين من أجيال الأجداد هكذا، إنها لا شك قصص جديرة بأن تدون وأن يقرأها كل عقل حصيف، ولكنها أيضا ثقل تاريخي. يجب أن لا تؤثر ذكرياتنا السيئة على حاضري ومستقبلي أجيالنا الجديدة على الأقل. احنا عشنا الحزن في فترات من حياتنا. هل يجب أن نورث الحزن؟ هي مفارقة، وأنا لا أعرف ما هو الشيء الأفضل، النسيان أم التذكر. ولكن تبقى هذه الرواية رواية في غاية العمق، في غاية الصرامة الأدبية. لا شك أن هذا الطبيب الحاذق الدكتور عمار الخزنة بذل جهدا هائلا في عمل هذه الرواية. فقد كان يقول أنه لما كان عمره 12 سنة وكان جده عايش، كان يكتب يدون اللي يقوله جده من تاريخهم ومن قصصهم، كانت هي مدونات عنده. فلما كبر رجع إلى مدوناته وأخذ منها ووضعه ورممه، ونفس ما تقول بحث في التاريخ، بحث في الوثائق، بحث في ما يستطيع الوصول إليه، وأضاف من خياله الخاص ما يجعل الرواية متكاملة تماما. فكانت هذه هي الرواية، ولا شك أنني لم أذكر من الرواية إلا النزر اليسير، وأن الرواية أكثر من ذلك، فيها من الشيء الذي يستحق بنا أن نمر عليه، وأن نرى كيف كانت بهاضة الظلم والألم على نفوس الناس التي ما برحت تحمل هذا الألم في قلبها. فشاركوني آراءكم، ما هو رأيكم في هذه الرواية، وكونوا بألف خير وصحة وعافية.